لقيتوني مسافر سويسرا عند الوالدة فيلت اوس. ما غيجيش هذا الربعة ja. Bahnhof Neumünster und 20:50 Uhr, also eine Stunde später am Bahnhof, am Flughafen. Okay، فاصونا لمراتو تقدر تجي عندنا وجبنا ال PC باش نشعلو التليفون. شنو هادشي؟ جبت لك cadeau. لا، علاش؟ ديال راس العام. عجب والله. دجاج معمر بالشعريه. شوفوا معايا الطبيعة هنا اللي vraiment عندك ليها واحد الحب. Was geht ab YouTube، فيديو جديد، نهار جديد. هاد الفيديو لقيتوني مسافر سويسرا عند الوالدة اختي، حيت الوالدة من بعد ما جات لعندي مشات، جلسات مع اختي في سويسرا، ودابا عندي Urlaub، شديت العطلة عندي واحد جوج سيمانات، قررت نمشي سويسرا نرتاح فيها شوية، نمشي عند الوالدة نبدا واحد العام بواحد الطاقة جديدة، énergie قوية باش نبداو العام طق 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 طق. ما علينا، لقيتوني جامع حوايجي وكنتسنى دابا البوس باش نمشي نشد الطريق. عندي الطيارة في هامبورغ مع 9 الليل، دابا راه شي جوج، يلا هي هذيك غادي نمشي غنشد السوق واحد جوج سوايع، غنوصل لهامبورغ مع شي 6 بحال هكاك باش نمشي، باش لا ربما طرات شي حاجة بعدا على الأقل نمشي بكري باش ما يوقعش ليا شي مشكل، حيت ديما كيوقعوا لي هاد المشاكل في الطيارة. يعني ضروري خاصني ندير احتياط. واحد المرة مشات عليا الطيارة، كنت غادي سويسرا نيت، مشات ليا الطيارة حيت ما جاش السوق، ومهم روينة مشات عليا الطيارة وبقيت في هامبورغ كنتسنى قطعت طيارة أخرى. المهم donc أحسن حاجة هي نمشي بكري باش نتهنى. وهذا ما كان، نعيشكم معايا الطريق، نعيشكم معايا مني غنوصل باش نبداو فيديوهات اخرين في سويسرا. الاجواء ديال سويسرا تكونوا عارفين سويسرا كي دايرة، الطبيعة اللي فيها راه شي حاجة خيال علمي. donc غيكونوا فلوغات واعرين، غتشوفوا الطبيعة ديال بصح في سويسرا، غتشوفوا عرفتي راه مني كنت مشيت مؤخرا راه ديك الطبيعة اللي كتشوف راه عينك ما كتقبلهاش، راه ما يمكنش، راه الشلال هابط من فوق الجبل والطبيعة نقية والبقر زوين، عرفتي الحياة، عرفتي الحياة، واه راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. انا عايشكم معايا الاجواء، تشوفوا معايا فين غادي نمشي، البلايص اللي غادي نمشي ليهم نجلس فيهم ونعيشوا هادشي كامل. خليكم معايا. ها اللي قلنا، شوفوا معايا normalement انا خاصني نمشي مع 3:15 فيلت اوس، ما غيجيش هذا 4:15. الترانات مشكلة، شت دابا كوما ضربت حسابي وجيت قبل كرا مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل. دابا خصنا نتسناو ساعة ونص، ساعة ونص هنايا بما يجي ال train باش نتحرك. شي جايين دابا نبقاو نتسناو، ولكن ماشي مشكل، فيها خير، ماشي مشكل. المهم بعدا غادي نوصلو في الوقت، غادي نوصل مع ديك 6:30 ونوصل l'aéroport مع ديك 7، هي ديك جوج سوايع قبل ال Flug. Da kann er schon mal dahin gehen. Irgendwann kommt er gleich. ممكن كنت كنتسنى حيت normalement قلت لكم راه غيتعطل ساعة، ولكن الطريق حابسه، يعني يقدر ما تصايبش الطريق وما يجيش هذاك ديال الربعه. صافي جا عندي واحد الراجل قال لي راه اشنو كاين اشنو كاين، راه غيجي واحد البوس كيدير واحد المدينة، ومن ديك المدينة غنشد عاوتاني ال Zug او بوس اخر اللي غيديني لهامبورغ. على الله راه مشكلة عاوتاني طرا لي نفس المشكل، حيت اخر مرة عاوتاني سويسرا كان طرا لي بحال هكا، الاول ما جاش، الثاني ما جاش، صافي صدقت ركبت في البوس الاخر وصلت معطل، مشات عليا الطيارة وما بغيتش تعاود لي هاد ال plan عاوتاني ما بغيتش. نشوف شوفوا شنو كاين. هاي normalement هادي هي ال Zug اللي غنمشي فيه من فلانسبورغ لهامبورغ. وهنايا ما عرفتش واش هادشي كيبان مزيان، هنايا كاتبين Ersatzbus، يعني بوس اللي غيعوض هاد ال Zug هذا. Zug, dieser Kilius-Bus, ne? Ja. Der fährt in Neumünster vom Bahnhof um 17:50 Uhr. Der fährt alle 2 Stunden, ne? Also 15:50 Uhr erreichen wir nicht. Vom Der ist dann, Neumünster. der wäre dann um 19:50 Uhr da. Nee, das ist verkehrt. Das ist verkehrt. Nee, der ist dann um 18:50 Uhr am Flughafen. Also 19:50 Uhr Bahnhof Neumünster. Und 20:50 Uhr, also eine Stunde später am Bahnhof, am Flughafen. Okay, wann muss kommen zum Flughafen normalerweise? 2 Stunden vorher. Okay. Was sollst du da sein? Oder wann fliegt er ab? Ich hab um 21 Uhr mein Flug. Ich muss. Das schaffst du super. Okay. Weil der hält direkt davor. Ja. Ne? So, Kilius. Okay. Und wenn du rauskommst aus dem... Nee, wir halten ja am Zopp. Wir halten Am Zopp. Am also Bahnhof. Im Neumünster. In Neumünster ist der Bahnhof so wie hier. لقيتوني باقي كنتسنى البوس هذاك اللي normalement كيعوض ال train وتعطل شوية. Normalement داك الراجل اللي تلاقيتو قال لي راه خاص تجي تشد البوس وكذا، حتى هو غادي لنفس المدينة اللي غادي ليها، المدينة الاولى غادي نويمونستر، مورا عاد ندوز. ويقدر المهم صونا لمراتو تقدر تجي عندنا دينا. على الله كاينين الناس زوين صراحة وكيعرفنا ما والو، حنا شي 3 ديال الدراري كنا كنتسناو. جا قال لنا نشوف مراتي واش تقدر توصلنا وكذا، ما عرف نشوف. Sagen Sie, soll rausgehen? Oma mit Lisa. Ich muss ihr entgegenkommen und mit ihr noch mal ein bisschen spazieren gehen. Ne? Okay, hab dich auch lieb. Ja, tschüss, tschüss. لقيتوني دابا في كنتسنى ال train، يلا وصلنا الراجل، vraiment الراجل ظريف ديال بصح. المهم هانتوما هو ال train normal تا هو داير Verspätung، كيتعطل شوية. ها هما الدراري اللي جاو معايا، انا كنتسنى دابا، نتمناو ما يتعطلش عاوتاني باش نلحقو. ها هو جيت نتسنى دابا البوس هامبورغ Airport. Haben wir geschafft. بقى لي اخر بوس باش نمشي لل aéroport ونشدو الطيارة ان شاء الله. واخيرا وصلت لل Flughafen، ها هو ديال هامبورغ. دابا خصني نقلب منين غادي ندير check-in، تنظن خصني نطلع هنايا. المهم لقيتوني جيت بكري شوية، مشيت سولت، normalement 2 سوايع قبل عاد كيبداو. انا دابا راه شي 3 السوايع دابا باش. المهم راه وصلت بكري صراحة، كون ما تلاقيتش هذاك الراجل كورة ما عرفتش شنو طرا ليا، والله الا عتقني صراحة. وارتاحوا واحد شوية هنايا، واحد السويعه، وعاد نمشيو. ها هو ال Flughafen. المهم لقيتوني يلا داروا لي contrôle الحوايج وداك الشيء، صافي. دابا دخلت normalement ما احتاجيت لا check-in لا والو، كتمشي غير بال scan اللي عندي في التليفون، كتمشي كتفتح الباب بال scan نيت صافي وكتدخل. داروا لي ال Sicherheitskontrolle. دابا كاينه normalement ما عنديش في ال ticket، ما كاينش في ال gate اللي خصني نمشي لها، وكاينه هنايا. ها هي normalement بازل مع 9:30 40. Donc دابا خاصني نقلب على ال gate 40. C هنايا. هاي لقيتوني وصلت لل gate ديالي. شوفوا معايا. الاجواء كي دايرة. واخيرا وصلت لشفايتس. دابا normalement اختي خصها تكون كتسناني، ولكن باقا ما بانتش ليا، وتليفوني طفى ليا. وجبنا ال PC باش نشعلو التليفون. هاي تمشي هنايا، وقف، انا جاية. يلا سير. المهم حنايا يلا جات عندي اختي، حنا يلا خارجين ال Parkplatz باش نمشيو. نلقى الوالدة موجده ليا شي شهيوه، يا سلام. اي هاد الماكلة هادي راه كتبان لي دابا بحال الذهب، راه ما يمكنش، خصوصا من كيكونش عندك الخاطر بزاف باش تطيب، وكتكون غير كطيب غير باش تاكل صافي. غير دير ليا الروز thon اولا الروز دجاج، خشي ليا في ال air fryer هكا، خضرة غير سلقها، فهمتي؟ ما كاينش داك التفنن في الطياب. ايوا دابا نستمتعوا شوية. الوالدة هانيه، الله يسلمك. الحمد لله بخير، الحمد لله. ما طرا لي مشكل، ما الحمد لله. اهلا اهلا. خليته هذا ما كاين. الوليمة، الوالدة فين هي الوليمة؟ الوليمة، بغيت الوليمة. نشوف. الله الله عليك. الوليمة. الله يخليك لي الوليمة. الله. شنو هادشي؟ لا علاش؟ ديال راس العام. حبيبي والله. لا. حشمتيني انا ميا، حشمتيني. مش هنلاحق عشان وراه. هكاك. ركز مع نفسك. لا لا. لا. هانتوما ورقة الأهداف لي عام 2026. ويلي ويلي ديال الرسم. مرات الفقه هنايا. دير هكا طابلو. بصح وين هاد الشيء غزال صراحة. عندي أخت لا مثيل لها وحق الله، لا فكريا وفهمتي حبا كل شيء، باش تفكر انه فهمتي تبدا عامك بواحد الطريقة زوينة وانك ترسم وانها شنو توفر لك شي حوايج اللي ما كتقدرش توفرهم راسك، ماشي غير هكاك. افكار. افكار فهمتي، صراحة شي حاجة زوينة. ها انتوما دجاج معمر بالشعريه، احسن اكله كتعترف بها العائلة كاملة، ماشي غير حنايا ولادها ولا العائلة كاملة ديالنا كتعرف ان الدجاج بالشعريه ديال ماما احسن دجاج اولا بالروز. كيجيو عندنا كيطلبوا كيتشهاو الدجاج بالشعريه، ضروري خاصو يكون. يلا فقت فطرت، مشي دابا نديرها بواحد ال footing خفيف ظريف، نبدلو الجو شوية. واحد البلاصة زوينة هنايا كنت كنمشي نجري فيها، نمشيو نضربو footing ونديكم معايا. شوفوا معايا الطبيعة هنايا فين normalement كيجريو الناس. هانتوما ها هي الوالدة ديالي، غادي نجريو انا وياها الراحة النفسية. والله غير هاد الخرجة هادي ديال تشم الهوا وتمشي تبدل الجو راه واعر، هاد خصوصا ملي كتكون غادي مع انسانة اللي vraiment عندك ليها واحد الحب وكتهضروا فهمتوا، عاد لك انت متقرب يعني علاقتكم قريبه بحال الصحاب، بحال هي راه علاقة ام مع ولدها، ولكن في نفس الوقت قادرين انكم تهضروا بزاف د المواضيع بدون حدود، حيت الحدود ما كاينلاش، تهضروا في اي حاجة وفي نفس الوقت راه كاين تنبيه شنو كاين وشنو كاين، يعني باقي العلاقة ديال الام مع ولدها كاينه ولا لا الوالدة؟ كاينه. ها كاينه. الفيديو غنساليه هنا، نتمنى انه يكون عجبكم، تكونوا استمتعتوا معايا في هذا الفيديو، واخا ما درتش بزاف. يلا غادي نبدا، يلا غنمشي لبلايص زوينين هنا في سويسرا، داير plan ديال واحد البلايص طبيعة شي حاجة واعرة هربانه. خلي معك شي commentaire زوين، عندك شي سؤال شي حاجة ان شاء الله الا كنت عارف غادي نجاوبك، شي j'aime follow تحفيز هكا باش انايا نبغي نزيد نعطيك اكثر. واخا كندير هادشي avec plaisir، كيعجبني انني نديرو بفلوس اولا بلا فلوس حتى شي حاجة، ولكن ملي كتشوف شي حاجة هكا هضره زوينة اولا داكشي كيزيد بنادم intéressé ليه، خصوصا نتوما من كديروا commentaire اولا من كديروا abonné وكذا، داكشي كيزيد يطلع، هادشي كيزيدك انك تعطي اكثر، انك تانفيستي وقتك فلوس، انك تجيب matériel، تلاقى مع ناس كثر، هادشي كامل كيخليك تموتيفا. وهادشي اللي كاين. تهلاو لي فراسكم، الله يسهل عليكم، و tschüss.